سلام. اذا هذا هو الاوديو الثاني بالنسبه للبيولوجي فيجيتال. نتمنى انكم تبارطاجيو هذا الشيء في لي جروب باش اللي يستافد الماكسيموم ديال لي زيتيديون ان شاء الله. دابا وصلنا لي تيب ديال لي كرواسونس. عندنا اما كرواسون ديفوزي ولا كرواسونس لوكاليزي. بالنسبه للكرواسونس ديفوزي فهمني كيكون كاع الخلايا ديال داك الطال كتكون كابابل انها دير لا بارتيسيون فيجيتاتيف. لا بارتيسيون فيجيتاتيف راه كنت ديجا شرحتها لكم، هي واحد الانقسام خلوي يعني خليك تعطينا un seul, ou enfin un cellule mère fait la répartition végétative et qui donne deux cellules filles en même matériel génétique. Moi, même هي en même caractère ديال السلول mère. بالنسبه للمثال ديال هاد الكرواسون ديفيزي فهو اللي كيكون عند لاركيتال. بالنسبه للكرواسونس لوكاليزي كيكون على شكل لونغور، شكل طولي. certains cellules de taille pouvant divisé comme إما croissance APK ولا croissance intercalaire. المهم ما علينا. بالنسبة للكرواسونس لوكاليزي فما كيكونش كاع الخلايا قادرين انهم يديروا داك لا ديفيزيون، يعني ماشي كلهم، يعني سيغتان سيلول هما اللي قادرين يديروا هاد لا ديفيزيون. بالنسبة للكرواسونس ان épaisseur ne se fait pas chez les talophytes la division en transversale. هاد الكرواسونس ان ايبيسور ما كيكونش عند لي طالوفيت، وكتكون لا ديفيزيون ديالهم عفوا كتكون على شكل عرضي ترانسفيرسال. بالنسبه لا راميفيكاسيون سولمون البروتوتال اي طالاكلادون سو كابابل بور لا راميفيكاسيون. المهم بروتوتال و طالاكلادون هما اللي كيقدروا يديروا الراميفيكاسيون. اذا لاركيتال ما فيش راميفيكاسيون، با دو راميفيكاسيون شي لاركيتال. لي تيب ديال لا راميفيكاسيون عندنا 3 تيب. عندنا راميفيكاسيون لاترال، راميفيكاسيون فيرتيسيلي، عندنا راميفيكاسيون ديكوتونيك. هادو فقط لي تيب ولا الانواع ولا اشكال ديال لا راميفيكاسيون. ومهم هادشي اللي كاين. بالنسبه لورغانو جينيز، تكوين الاعضاء. لورغانو جينيز عندنا لي زورغان. اول حاجه نشوفوا هي لي زورغان ديال لا فيكساسيون. لي زورغان ديال لا فيكساسيون هما كنقصدوا بها الجذور اكسيتيرا. عندنا الغيزويد. هاد الغيزويد هو عباره على واحد الفيلامون فيجيتاتيف بانو. ils sont généralement très ramifiés à la base. كيكون هو في لا باز يعني جدر. وفين كيكون هاد الغيزويد كيكون عند لي زارك. بالنسبه دابا لي سيلول فيزا بازال عفوا لي سيلول فيزا بازال هي ان سيلول ديلاتي ياك ممتده. ديلاتي هي ممتده. اي اديسيف هي مرتبطه ولا ملاصقه. qui assurer la fixation de tal simple seulement chez les tal filamenteuse. هاد لي بازا كتكون عندك لي طال اللي كيكونوا لي طال فيلامونتوز. لي كرامبون اي ديسك يعني راه باينه من السميه كيكونوا على واحد الشكل دائري، وعاد من كيكونوا عند لي زاغ لي بلو غروند طاي، وكيكونوا بلوري سيلولار وكتكون فيهم واحد لا راميفيكاسيون. بالنسبه للي ديسك فهو كيتكون من مجموعه ديال الخلايا ابلاطي يعني مسطحه. قرينا ابلاطي في ليستولوجي، ملي كنقول ابلاطي يعني شي حاجه اللي مسطحه مبريسيه بالدارجه مبعصه. وكتكون اون كونتاكت افيك لي سوبسترا روشو. يعني هاد لي ديسك هما اللي كيكونوا اللي عمركم شفتوا واحد النوع ديال لي زال كيكون في داك الصخور الحجر، داك ما عرفتش سميتو، كيكون في داك الحجر ديال البحر. تيمون، كنقول ليه تيمون، تفكرت تنقولوا ليه تيمون. هو اللي كيكون لاصق فيه الصخر. كيكون في الصخر ماشي التيمون عفوا، كيكون في الصخر اللي كيكون في البحر، كيكون لاصق فيه واحد اللعيبات بحال الربيع ولا هذا. فراه هذوك هما اللي كيتسموا لي ديسك لي زاغ. المهم الجذور ديالهم كيتسموا لي ديسك. عاد عندنا دابا لي زورغان ابسوربسيون باينه، يعني الاعضاء اللي كدير لها امتصاص. عند لي طالوفيت توت لي سيلول بور فير لابسوربسيون. في لي طالوفيت كاع الخلايا كيقدروا يديروا لهم امتصاص، يعني كلهم تيقدروا يديروا امتصاص ديك المواد العضويه اللي غتحتاج ديك النبته. لي زورغان ديكسبانسيون اي بروباغاسيون. عندنا 3 اورغان لي ستلومون عفوا شنو هي ديك ستولو عفوا سكليروت، وعاد عندنا الغيزومورف. بالنسبه للستولون فهما دي فيلامون غامبا. بالنسبه للسكليروت فهما لي زورغان دو كونسيرفاسيون.
ياك. وعاد عندنا الريزومورف كي اون فورم دو كوردوني سيلندريك او ابلاتي اي سون راميفي. بالنسبه دابا لا ريبرودكسيون عند لي طالوفيت، لا ريبرودكسيون كتكون اسيكسوي. نهضروا على اول حاجه اسيكسوي. ملي كنقول اسيكسوي قلتها لكم قبيله شكون كيكون فيها، فكيكون فيها لي سبوروسيست. هاد لا ريبرودكسيون اسيكسوي هو لو مود لو بلي فريكون، يعني هو اللي كيديروه بزاف، وما كيحتاج ني غاميت ني فيكونداسيون، والانديفيدو كي اوبشوني ديال ديك ولا كيدير داك لا ريبرودكسيون ديالو باغ دي جينيتيكمون. يعني كما قلنا قبيله لا بيبارتيسيون لا فراغمونطاسيون، ميم كاينين دي مود كيديرهم ما كيحتاجش فيهم شي حاجه اخرى. بالنسبه لي 3 مود اللي كاينين في لا ريبرودكسيون اسيكسيو هما لا بيبارتيسيون، لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف، ولا سبوريليساسيون عفوا سبوريليسيون كتقدمش ليا. لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف هي البوتوراج، يعني التقطيع. كنشدو واحد النبته كنقطعوها وكنلصقوها في واحد النبته اخرى وكتنمو، هذيك معروف. بالنسبه لي تيب ديال لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف عندنا فيهم لا فراغمونطاسيون و طال سبور. بالنسبه للفراغمونطاسيون ففيها البوتوراج وفيها l'hormogénèse. البوتوراج هو واحد بليزيور كا دو بوتوراج كوم لو مور دو بارتي اونسيان دوطال. هادشي اللي قلت لكم دابا. البوتوراج مثلا ملي كتموت شي بارتي من شي شجره كنحيدوها وكنقطعوا شي بارتي اخرى من شي شجره اخرى كتكون باقا حيه كنلصقوها فيها وكتنمو. بالنسبه لي طالو سبور عندنا لي زارتروسبور. لي زارتروسبور les arthrospores, ce sont des spores asexués des champignons. Ici la fragmentation des F. بالنسبه للكلاميدوسبور حتى هما كيكونوا عند لي شامبينيون وهما دي سبور كيكونوا في ديك لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف. صافي هادشي اللي كاين تيبان لي انه مهم. بالنسبه نشوفوا دابا لا ريبرودكسيون سيكسوي، تقدروا اللي بغيتو تزيدوا ديطايو ماشي مشكل. المهم انا هادشي اللي كاتبو باش انني نراجع به. بالنسبه لا ريبرودكسيون سيكسوي فهي لو مود موان فريكون دو ريبرودكسيون، ياك. كتحتاج لا فيكونداسيون، ومني كتكون عندنا ان كروموزوم كنقصدوا بها ابلويد، ملي كتكون عندنا دوزين كروموزوم كنقصدوا بها ديبلويد. وسيدي هاد لا ريبرودكسيون سيكسوي فهي كديفينيسيون هي لونيون دو سيلول سبيسياليزي par la fusion de cytoplasme وكيكون فيها لا ميوز. لا ميوز شنو هو واحد لا ديفيزيون نيوكليير كي اسور لو باساج من دوزين لان، وكيتسمى ستاد ديبلويد ولا كيتسمى لا جينيراسيون سبوروفيت. ستاد ديبلويد هو ملي كنتاقلوا من دوزين لان. فهم صافي هادشي اللي كنظن انه كاين. بالنسبه اللي عندكم اي سؤال فمرحبا انا موجود، خليو لي لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير. بالنسبه نشوفوا دابا لي مود دو فيكونداسيون عندنا البلانوغامي، ياك. البلانوغامي حتى هي فيها جوج، فيها الايزوغامي والانيزوغامي. بالنسبه للبلانوغامي قلنا فيها جوج، عندنا الاوغاني والسيتوغاني. هادشي غير تيتحفظ كيف ما قلت لكم. بالنسبه لاكورموفيت فالناس ديال الافساك راه ما عندهمش كورموفيت. كنظن ان حتى شي واحد دابا في المغرب واقيلا ما عندهم لاكورموفيت. الا كان شي واحد عنده لاكورموفيت راه نقدر ندير الريزومي ديالنا، ما عنديش مشكل. هادشي اللي كاين. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.